90% من الإنترنت اللي بنستخدمه في حياتنا ماشي تحت البحر. تعال أقول لك إزاي. لو أنت فاكر إن الإنترنت اللي بنستخدمه إحنا بنستورده أو بناخده من الأقمار الصناعية، فأحب أقول لك لأ. الإنترنت اللي بنستخدمه في حياتنا هو ماشي في كابلات كبيرة ضخمة جدًا تحت البحر. الكابلات دي حقيقية وطويلة جدًا ممتدة بين القارات، وبنسمي الكابلات دي submarine cables، يعني الكابلات البحرية. في سؤال مهم جدًا دلوقتي، وهي إزاي موصّلة أوروبا بأمريكا وآسيا بأفريقيا؟ إزاي كل العالم متوصّل ببعضه؟ تعالَ أقول لك. أول حاجة الكابلات دي كبيرة وضخمة جدًا، وكمان عليها عوازل تتحمل ضغط المياه والصخور وكمان بعض الكائنات البحرية المفترسة. البيانات بتمشي في الكابلات دي بسرعة تشبه سرعة الضوء فعلًا. يعني لما تبعت رسالة أو تفتح موقع دلوقتي، اللي أنت عملته ده عدى تحت البحر فعلًا. ولو كابل من الكابلات دي اتقطع، أحب أقول لك إنه فعلًا هيأثر، وممكن يأثر كمان على الإنترنت في دولة كاملة. يعني كل مرة بتفتح فيها موقع أو بتبعت فيها رسالة، الداتا بتاعتك بتروح وترجع لك تاني تحت البحر في أقل من ثانية. لو استفدت بمعلومة مني جديدة اعمل لايك وشير عشان غيرك يستفيد. مع السلامة.